السلام عليكم اخوتي، اليوم غنوجدو العجينة بيتزا ان شاء الله. جبنا الطحين، جبت عملت معاها شوية فينو مليحة، عملت حفينة السكر، خميرة حبوب صافي. ملي خويت الخميرة قلنا ديك الساعة زدنا اللمسة السحرية، شنو اسمه، الإبزار، يا ربي السحتر. عملنا السحتر ديالنا، خلطنا العجينة فحال ما هيدا، بحال عجينة مشات لي من بالي الطريقة د العجينة ديالها. كتعجنوها بيدكم بحال هيدا، بحال الذرة، الناس اللي كتعرف تعجن الذرة. صافي ديك الساعة عجنتها بحال هيدا، خلطتها مزيان، صافي عجنتها مثلها مليحة المسائل ديالها. صافي زدت شوية الزويتة من فوق. مرة مرة خصكم تكون ربع ساعة تعملوها بحال هيدا، خصها تبقى شي نص ساعة تخمر باش كيدخل معاها الهواء لداخل. صافي هنا كتقلبوها وكتخليوها. صافي هنا جبت ليطان ديالي دهنتهم بالزبدة، قسمت العجينة على 3 المرات، كل وحدة عملتها بليصة ديالها. صافي غنطرحها دابا. صافي كورتها بحال ما هيدا. صافي دلكتها شوية بمطلق ونزلتها في اللويطة ديالها. صافي هادي طلعت مزيانة، عملت هاديك التقيبات بمتيك باش ما كتنفخش بزاف. جيت كنطلق العجينة الثانية، العجينة الثانية تعكست معايا شوية، ما عرفتيش عندها، حيت العبار د اللاطة ماشي هو هداك. نزلتها في اللاطة، قطعتها بالموس، زولت زيادة. العقل اللي قال لي شنو قال لي عقلي، قال لي قلبها دي عينك. بغيت نقلبها، هي كتخسر العجينة كاملة عاوتاني مع بنادم صايم. هنا تعصبت، شوف تعصبت، عاود داكشي من الأول. صافي عاود داكشي من الأول، طلقت داكشي مزيان، طلقت العجينة الأولى الثانية. صافي هنا طلقت العجينة ديالي، ثقبتها بمتيك، عملت لاصوص طوماط. أنا عملت غير أولا صراحة مع شوية د الإبزار وشحرة شوية كتجي مزيانة. صافي عملت الجبن شوية من فوق، شوية فوق لاصوص، عملت البصيلة والجداد باش عدلتها هنا على حساب نتوما عدلو باش ما بغيتو، كيف حتى التون باش ما عجبك. صافي هنايا عملت الجبن من فوقي موتزاريلا خلطة، ايوا زدت اللمسة السحرية الأخيرة السحتر. صافي كانت هذه هي النتيجة. دخلتها في الفران على 150 درجة، طابت. هنا جينا نقطعوها، الصراحة تحمرت مساحيت، جات غزالة مهرمشة، العجينة طابت مزيان، بقات شي خضرة. صافي هنا قطعتها وكانت هذه هي النتيجة خوتي، بالصحة والراحة. صافي هنا البريوات كنت عدلتهم البارح الله يسمح لي، جيت ندهنهم بالزيت اليوم، حنا صايمين. صافي دهنتهم بالزيت، دخلتهم للفران، جاو مقرمشين يا سلام. فيديو جديد إن شاء الله.